الصحابة مبشرين بالجنه. الا ما جاب هذاك السؤال، السؤال واحد ما كيهضر بغى يقول واحد ما كيشوف غدار رمضان، كيفاش بيقول لها هي؟ دابا بيشد. هضروا شي بزاف. إيه. يسمعوا. وبيتقى سميتو الورقه، بيكتب ليه غدار رمضان باللغة ديال داك اللي ما كيشوف. لا واه وما كاين عندهم لا ورقة لا والو، غادي هواوي. غادي هو. فهمتيني؟ والو، هذاك ما كيشوف وهذاك ما كيهضر، خاصو يصوم غدا، خاصو يصوم. ولكن الاول حامض حامض هذاك السؤال هذاك. ولكن هذاك اللي ما كيشوفش كيفاش عنده 60 الفلوس؟ باش كيعرف هو الفلوس؟ باش كيفرز لها البيت؟ جاوبني على السؤال ديالي بعدا الله يرحمه، بلا ما تلقى. هو هذا. العلاقة ديالها فيها 1000 درهم، ها هي خاصها الجوك ونكمل السكتة، ها هي الجوك اللي خاصها نكمل السكتة. 1000 درهم اللي فيها. باش يحسب الفلوس ولا يتقبل الفلوس؟ لا، دابا شوف. نعم. جاوبني تربح. جاوب تربح. ما كاينش. واحد ما تقبل كيهضر. الفلوس. كوتو كوتو حتى الموطو ما عندنا ما نديرو فيها. ها ارى ليا تقدي ليا، ارى ليا تقدي ليا. ها واحد ما كيهضر بغى يقول واحد ما كيشوف غدا رمضان. المتتابعين اللي كتبها في ال commentaire، ها ايوب ضامن ضامن يخلص يا ودي ايوب، very good، ضامن يخلص، والله الا ضامن يخلص. ما جبدوه. ها ما جبدوش. عاودوا. واحد ما كيهضر وواحد ما كيشوف غاديين في الطريق، هذاك اللي ما كيهضر خاصو يقول لهذاك اللي ما كيشوف غدا رمضان. وحالوا حاروا فيه العلماء هذا السؤال، العلماء حاروا فيه الطلبه. ما عرفتيه. لا، بلاتي بلاتي، راه ليه يقول السؤال هذا؟ واش انت عارف الجواب؟ عندك الجواب؟ عارف الجواب ساهل مال. واه. والجواب فين غادي تقرا؟ غادي تمشي كتاب الله عز وجل.